من حقي افتخر بالشهبة واتغنى. إيه من حقي افتخر بالشهبة واتغنى. ست الحسن، ست الحسن من زارها تهنى. امان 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 يا يا يابا. اهلا صامتة على الايام لو جارت. اي والله اهلك يا حلب صامدة على الايام لو جارت. عند الفرج، اي عند الفرج نبعة الصبر عنا. ومن امان من امان يا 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 يابا. حلب نحن معك من غوطة، حلب نحن معك، والنصر شايفينه بعيوننا. مخيم حندرات رح يرجع باذن الله تعالى. حلب ما بتركع حلب. لما قال هذا الجعفري الساقط انه حلب هي العاصمة الثانية لسوريا، هو كاذب. هي حلب قلب سوريا، ولتخرج كل القطع الغريبة من سوريا. تكبير.